ما احنا خايفين عليهم، الان هم ويا الحسين سلام الله عليه ويا ابو فاضل ويا حبيب، هنيئا لهم هذه الصحبة وحسن اولئك رفيقا. فلتقر عيونكم عليهم ها، لكن حسافة، حسافة على الشباب، لكن حسافة ما احد منكم نزفة، ونعاينة عريس قبل الموت خطفة. لكن حسافة ما احد منكم نزفة، لكن حسافة ما احد منكم نزف، ونعاينا عريس قبل الموت خطفه، بس شفنا قلبه بالدماء يا ولي يا ولي، بس شفنا قلبه بالدماء ما وقف نزفه. مصيبة هالشباب ما أدري، أنا هذا الانطباع عندي وأكيد هو عندك، ها منو عندنا غير الحسين؟ مصيبة هالشباب ذكرتني بمصاب أبو علي. شلون؟ يوم سمعنا ندبات أخوات الشهداء ذكرونا بزينة، يوم سمعت صرخات أمهات الشهداء وحسرتهم على أولادهم ذكرت ليلة والرباب ورملة أمهات الشباب في كربلاء، يوم شفنا القلب الدامي اللي يصب دموم، أنا رأساً اتذكرت الحسين يوم وقع السهم المسلت في لبة صدري، ولي عليك أبو علي ويلي على الشباب. إيه من حقك ها متحسر، من حقك يا حبيبي، منه صلى عليهم، منه شيعهم، منه جفنهم. الله عليك يا أبا عبد الله، كل المصايب تهون أمامك يا حسين، كل المصايب تهون قدامك أبو علي. يوم شفت أوتهم يرمون بأنفسهم على تلك الأجساد تذكرت الحسين على جسد الأكبر، ذكرت الحسين على أجساد الشباب وهو ينادي شبان شبان ما نبتت لحاو، معاريف ما نالوا مناغم، أنا ويلي على قبر الحلا. شبان بالله لا تولنون تقطعون قلبي من تلوجو، معاريس مثل اللجين يزهون ألم البلاد وحسينا، وشبابا أيوا كربا وحزنا وغوثاه بك يا الله. يا ملتقي يا ملتقي يا ملتقي انتقم لنا
مو عيب هالبجوة على الشباب ها. تعرف الحسين يوم وصل نداء الأكبر ايش سوى؟ تقول سكينة غارت عينه في أم راسه وظل يتلفت أبو علي في الخيام يقلب طرفه ويصفق كفا بكف ينادي ولدي علي ولدي علي.